خليني أسألكم بعض الأسئلة. شو بيصير لو رميت كرة من إيدك؟ طبعا الجواب يعتبر بديهي، بالأول بالأخير حتوقع على الأرض. طب شو بيصير لو رميت ريشة؟ أكيد هذا السؤال كمان أسهل، حتوقع هي كمان بس أبطأ من الكرة. طب ليش؟ ليش بتوقع الريشة أبطأ من الكرة؟ ليش ما بتوقع الريشة قبل الكرة؟ وللوهلة الأولى حتقولوا شو هذا السؤال الغبي؟ طبعا الكرة بتوقع أسرع لأنها أتقل، بس السبب معقد أكتر من مسألة وزن. خلينا ناخد مثال بسيط. تخيلوا معي إنه رح أرمي كرة من فوق عمارة طولها 40 متر. أول ما بترك الكرة حتبلش تتسارع بسبب الجاذبية بمقدار 9.81 متر بالثانية تربيع، واللي يعني إنه كل ثانية بتزداد سرعة الكرة بقيمة 9.81. وهذا الرقم مهم جدا جدا جدا، لأنه كل غرض قريب من سطح الأرض بتسارع بنفس القيمة. طبعا ما حادخل بالتفاصيل الرياضية المعقدة، بس اللي لازم نعرفه انه القوة بسبب الجاذبية تساوي كتلة الكرة ضرب التسارع. فلو افترضنا ان الكرة كتلتها كيلو، القوة بسبب الجاذبية حتكون 9.81 نيوتن، واللي هي وحدة قياس القوة. وقت بتوقع الكرة سرعتها بتزداد، ومع ازدياد السرعة بتزداد قوة منسميها المقاومة الهوائية، وهاي تعتبر العدو اللدود للجاذبية. يعني هو الغرض عم يوقع بسبب الجاذبية بأمان الله، بتيجي هاي القوة بتقوله لا يا حبيبي أنا حدفشك لفوق، وبتقلل القوة الناتجة على الغرض. يعني شيء شبيه بلعبة شد الحبل. ومثل ما شفنا أنه القوة والتسارع متناسبين طرديا، واللي يعني بالعربي أنه كل ما قلت القوة الناتجة قل التسارع. مع أنه التسارع عم يقل، السرعة لسه عم تزداد بس بشكل أبطأ، وهيك بتضل تزداد المقاومة الهوائية حتى تساوي وزن الغرض، وهذا بيخلي التسارع يساوي 0، والغرض بصير بينزل بسرعة ثابتة منسميها السرعة النهائية. أصبح الوقت اللي بياخده الغرض لينزل بيعتمد على المقاومة الهوائية والوزن مع بعض. يعني لو في غرض مثل الريشة شكله بتخلي مقاومته الهوائية أقوى من شيء مثل الكرة، لأنه المقاومة الهوائية كمان بتعتمد على المساحة والشكل، ووزنه أخف من الكرة. وقت بيوقع هذا الغرض حيتسارع لوقت أقصر، وبما أنه تسارع أقل حتكون سرعته النهائية أصغر، حياخد وقت أطول مشان ينزل. طب لو شلنا المقاومة الهوائية شو حيصير؟ هذا سؤال سهل. كل الأغراض حتتسارع لنفس الوقت وحينزلوا بنفس السرعة ويلقوا الأرض مع بعض بنفس الوقت. وهذا الشيء أثبتوه علماء ناسا بتجربة على سطح القمر، وتم إثباته كمان بغرف تم تفريغها من الهواء بمختبرات فيزيائية. بتمنى يكون عجبكم هذا الفيديو. لا تنسوا ضغط الأزرار الموجودة تحت اللي كل واحد على اليوتيوب بيلكم تضغطوها. وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.